لم تفارقني ولو لطرفة عين، فأنت الذي خلقتني وخلقت كل طرفات عيني ونبضات قلبي وكل لحظة حياتي وجميع أنفاسي، وغمست هذا كله في نعمك التي لو اجتمع الخلق جميعا لإحصاء جمالي ووداد نعمة منها لعجزوا. فالحمد لله على حنانك وفضلك وامتنانك، ولكن لعلمي بما كان مني معك يا سيدي ومالكي من غفلة ومعصية وسوء أدب، أخاف من أن تعاملني بما أنا أهله. وحشاك يا سيدي وملاذي، ومن فقيرك بك وحدك، أن تطردني أو أن تقطعني أو تمنعني، فأسألك بما أنت أهله من جمال وود وكرم وحنان وما عودتني عليه من جميل معاملتك، فسبحانك ما زلت ترزقني بغير طلب، أسألك أن تجعلني في لحظتي هذه غريقا في أنوار قربك، ويسري في شراييني جمال حبك، وأن أذوب في كل نفس من أنفاسي في نسائم وصلك، وأن ترزقني راحة بال وانشراح صدر وسكينة بدوام الاستقامة على صراطك ودربك يا رب العالمين.